كم حفلة حتى تطلع الاغنية نظيفة. هسه عم اغني؟ غني، خذ راحتك. صوت عالي اريد حتى بالاخير هم يسمع. خب. واغنيه كاملة سلمان، مو تغني لي مقطع. ولا ترتبك من الجمهور، يعني انت تحس نفسك وحدك، يعني انت شلون الستارة قدامك. وسلطن بالغنى، سلطن سلطن، احلى اغنية عندك حافظها. هاي البسته مو ملعون. حلوة، ليش جبتها؟ صوتها حلو. شوف المقطع الثاني ايش قد حافظ. يا عمي، عم بروح ابوك انا مطربه خرس. كان غير اسولف. ايه خذ راحتك. غني غني. شوف راسا غير طول، بدل. كل شيء يعرف. وانه بلا موسيقى. هاي موسيقى كبرها كبيرة. هاي صوره وصوت. حاضر. بعدنا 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 احبابي احباب ما بشلون حالتكم، احبابي عزازي شلون حالتكم، بعدنا ايش بدينا والوقت عنكم بوي يا ابوي. انا بعدنا ان كان انتم نسيتونا، بعدنا بذكركم كل صباح وكل مسيا شاوين ولا عم سالمين زيطة يا زيطة. هاي الاغاني ما تمشي هالوقت، العالم تريد ونسه ضحك فرفشه رقص. ها كانت بديت ابوات ايش راح تخلص؟ هاي مو زينة، مو زينة سلمان، هي العالم قلوبها مشلوعه. غيرها؟ غيرها لا عندك بعد اخوك. كيفك؟ يلا عمي بدل بدل. انت السترة هاي على مود اليوم اخرى؟ ايه مو اقول صيد التكون. غيرها هسه غيرها؟ روح روح روح. شلون طلعنا اليوم؟ يا ابويا غيب خشمك كبير وشلع قلبي.